السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. البنات، عاودت وليت ال supérette Proxim برغايه اللي راهي جاية في الدخلة تاع بن سعيدان. كي تكونوا جايين من رغايه تكملوا tout droit للدخله تاع بن سعيدان. راح نخلي لكم رقم الهاتف في العنوان، اذا ما عرفتوش ولا تقدروا تتصلوا بصاحب المحل، صاحب ال supérette. هاي لك البنات ال supérette Proxim، وهاوليك حي محمد باي. منا الطريق الفوقانيه تدي البودوه، والطريق التحتانيه تدخل بن سعيدان في الخرجه تاع رغايه. والاخت اللي وصاتني سقساتني على السعر تاع ال balai تاني، تكمل la vidéo للاخير. راني وليت باش نجيب لها السعر تاع ال balai، راح نعطيكم كامل اسعار les balais اللي عنده. Bon ال flan كامل الاذواق البنات كما راكم تشوفوا، fraise vanille choco 72,000، 24 pièces، 3000 la pièce، 3000 la pièce. دخل تاني تاع الكراميل كبير هكذايا 7500. كاين choco تاني كامل الاذواق. هذا normalement قارص، دوك نشوف لكم وشنو. البنات ال flan تاع القارص، هذا مليح للتحليات. اللي ماشي مشتركة في قناتي روتينات مبدعة، تضغط على الزر الاحمر الاشتراك، تفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. راح نخليها لكم في صندوق الوصف الرابط. يعني راح ندير معكم تحليات، déjà راني دايرة تحليات الفراوله، نخليها لكم في صندوق الوصف. كما راكم تشوفوا ال maïs هذا اللي تحتاجوه في ال macédoine في الشلاضه 17,000، 340 غرام البنات. الشامبينيون 380 غرام، 15,500، عفوا 15,500، و 360 غرام 28,000 هكذايا. شوفوا ماشي كيف كيف. هذه تاني ال maïs 850، الكبيرة 34,000. هذا تاني شامبينيون فطر مقطع كما راكم تشوفوا 19,500، 400 غرام. هنا البنات كما راكم تشوفوا صلصة الهامبرجر، هذه الصوص اللي ديروها 350 غرام 7500. وال thon راح تلقاو كامل الاحجام وتلقاو بزاف انواع. هكذا البنات 20,000 هادو كامل، وهكذا 23، 23. يعني كما راكم تشوفوا اسعار ما شاء الله. اللي ما شافتش الجولة الاولى راح نخليها لها في صندوق الوصف. صورت لكم الروز، الفارينه، السميد، الحميصه، هادو كامل درتهم لكم في الجولة الاولى. كما راكم تشوفوا ال boudoir هذا اللي تحتاجوه في التحليات ثاني كما راكم تشوفوا، هذا 5000 ال prix تاعو 5000. دخلوا تاني مواد تنظيف اللي تحتاجوهم لل ménage. مع هاد الغبار اللي دارت ال ménage كامل راح تعاودوا. حلوة الترك البنات تاني تحتاجوها سهرات رمضان ان شاء الله. ان شاء الله ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا. نشوفوا كاينه هذه الروضة 28,000، 350 غرام. كاينه تاني شهرزاد 31,000، 400 غرام. هذه تاني شهرزاد 29,500. يعني كل وحده ولوغو تاعها واش تحب تخير. هادو كامل شهرزاد. كاينه هذه 32,000، même يعني la boîte تاعها بزاف شابه كيما راكم تشوفوا. normalement بال chocolat، هنايا بالجوز كيما راكم تشوفوا. هذه vanille، يعني كاين اذواق. هذه حلوة الترك بالمكسرات كما راكم تشوفوا ما شاء الله. هذه 30,000، وكاين 26، وكاين تاع الجوز 32. وكاين des modèles واحد اخرين. كاين هذه الصغيرة 6500، كاينه هذه تاني 14,000، كاين هذه الصغيرة 10,000. كاين انواع واشكال. هذه 24,500. انواع الحلويات البنات، شوكولا، كابريز، حلويات كامل تلقاوهم هنا. يعني اللي عندها مناسبة ولا حتى الكابريز تحتاجوه للكاطو في العيد، هادو كامل تلقاوهم هنا. كيما الشوكولا 55 لل paquet. كاين هاد الحلوى 26,000. انواع واشكال ما شاء الله. les épices راح تلقاو عنده كلش تاني البنات. كاين القهوة فاميكو 21,500، اسعار ما شاء الله كما راكم تشوفوا. اوسكار 19,000. كاين هاد ال maïs 15,500، prix ما شاء الله. كاين العينة كما راكم تشوفوا كيلو 93,000. ال vermicelle 5,000. كاين هاد البسكوي البنات اللي تحتاجوه في التحليات في رمضان ان شاء الله 15,000. هكذايا فيه 3 باكيات. كاين هاد ال pack كيما راكم تشوفوا 3 ورق الالومنيوم وغلاف شفاف وورق الطهي، 3 ب48,000. والبنات la marque وفا، يعني تعرفوها la marque باللي مليحة بزاف. lingettes الثاني راهي promotion 3 pièces ب23,000. هاي ليك اسعار ما شاء الله. كاين تاني ال papier film alimentaire transparent 60,000، 200 متر كما راكم تشوفوا. يعني تشرو واحد كيما هكذا ما تزيدوش كامل تشرو. Kotex كما راكم تشوفوا serviettes 11,500، السعر ما شاء الله البنات. يعني في جهة واحدة اخرى تلقاوه كتر. ومواد تنظيف كما راكم تشوفوا عنده كلش، تلقاو عنده كلش ما شاء الله. اريال 2 كيلو ورطل راهو ب70,000 تاع الماشينه، واريال liquide 63,000 لتر ونص. وفي سائل الاواني تلقاو عنده الاكل، تلقاو عنده خيل ايزيس كما راكم تشوفوا 14,500. والكبيرة 25,500، كبيرة 25,500. جوفيل تاني تلقاو عندهم بينغو، Bref، تيست، توب، يعني كامل انواع les javel. جافيل دوز، يعني كل وحده واش تحب تستعمل. جافيل امير، جافيل سيدهم، يعني البنات تاني جافيل سيدهم ما شاء الله اللي عندها الحساسية. كنت درت لكم فيديو في قناتي روتينات مبدعة، الا ما نسيتش نخليه لكم في صندوق الوصف. 11,500. وكاين تاني الكبير تاع 2 لتر 18,000. هاد الجافيل البنات يرغون ومعطر ومليح اللي عندهم الحساسية، يعني يساعدهم بزاف. ما تنساوش تزوروا la vidéo. كاين هادو البنات les serviettes هادو 4000 كيما راكم تشوفوا، prix ما شاء الله. هادو تاع دايما. هاد les brosses à dents 2 pièces ب 15000، وهكذا 4 pièces ب 18000. هامليك يعني اسعار ما شاء الله. وكاين هاد ال dentifrice، هادي المسواك راهي ب 15000، كانت 20000، راهي promotion. الكيسان هادو 6 pièces 25000. هنا كما راكم تشوفوا انواع الزيتون كامل الحار. هامليك كاين الحميس هكذا، هذه الدرسه. les épices تاني تلقاو عندهم كامل الانواع، توابل، حبوب الجافه تاني بالكيلو، تلقاو عندهم بالكيلو تاني، maïs، الروز، الحميصه، يعني حتى الاعشاب البنات كما راكم تشوفوا. كاين الشيح، كاين الزعتر، كاين يعني كلش البنات، مليلس. الزيتون 70000 بدون 2 كيلو، الحميصه 27500، الزبيب 500 غرام 30000، رطل. جامبو كما راكم تشوفوا فيها normalement 22 17000. وكاين هكذا كبيرة فيها 8 مكعبات. الاجبان كما راكم تشوفوا هنا موزاريلا 39500، الكبيرة 65000. كاين انواع ما شاء الله من الاجبان كيما هدايا شيدار، هذا راه 12000، كاين ب10000 تاني، كاين انواع واشكال. كاين هذا راه 11000، هذا تاني ما شاء الله البنات ذوق الشيدار، هذا بزاف هايل للبيتزا ولا للكغاتا. هذا تاع البيتزا 8000. اللي يخدموا la pâte feuilletée في رمضان صالحه 17500، يعني هذه هي اللي تحتاجوها في la pâte feuilletée. مرحبا. القرعة الكبيرة تاع زوج رواتل راهي 8000، وحمود تاع لترا راهي 9000. يعني تاني المشروبات راح تلقاو كلش عندهم. حمود 13000، 2 لتر 13000. وكاينه فونتا اللي راهي promotion كيما راكم تشوفوا 2 لتر ب10000، راهي promotion البنات. كاين هاد الجبن 9500، شيدار. الديول عندهم كامل الانواع كما راكم تشوفوا. كاين هكذا 7500، كاين هكذا كاين هذا 8500. كاين ديول ام وليد كما راكم تشوفوا. ديول مزغنة، ديول العائلة، كما راكم تشوفوا ديول ام وليد 7500، ديول العائلة 8500. كاين هاد الفرماج 65000، 2 كيلو ورقل. كاين بغيلكس هدايا 31000، هذا راه داير حاله، مزيل الدهون. المايونيز هذه تاني راهي promotion كما راك تشوفوا 16000، وهذه 19000 الكبيرة 660 غرام الكبيرة ما شاء الله 19000. وكاينه هذه 25000 تاني راهي promotion. La moutarde الصغيرة 13000، وكاين هذه 18500 18500، هذه 13000. والاخت اللي سقساتني على les prix تاع les balais كما راكم تشوفوا في الطابق الاول، هنا يبيعوا الماعن، يبيعوا يعني تلقاو عندهم كلش ما شاء الله. هامليك les balais، هامليك. نبدا لكم. كاين هكذا 250000، هذا اللي فيه القرعة تاع صانيبون ولا ديروا فيها. كاين هذا 75000، هاوليك 75000. كاين هكذا هذا الموديل، هادو كامل كنت درتهم لكم في الجولة الاولى اللي فاتت البنات، تلقاوها في صندوق الوصف. اللي ما تعرفش صندوق الوصف تكليكي على العنوان، راهم دايرين بزاف promotion. كيما هذيك القدرة كانت 170 راهي 140. Bon كاين اللي سقساتني ما عطيتيناش اسعار الصحون. كاين ال blanc، كاين noir، يعني كل حجم و le prix تاعو. هامليك 18000 و 16000. هذا 38000 هاوليك، وهكذايا carré 19000. هذا تاني غامق شوية 19000. كاين ال ovale هكذا 16000. كاين هاد الموديل كما راكم تشوفوا في الغرفيه، موديل ما شاء الله 18500. وال simple هكذا غرفيه عادي 8000. هامليك هادي porte-épices كما راكم تشوفوا huit pièces كانت 395 راهي 300. يعني البنات هاد ال supérette دير des promotions ما شاء الله. الحيوه تاع القهوة هادي ترحوا بها القهوة وترحوا بها les épices تاني 59000. كانت هذه الجولة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش البنات j'aime la vidéo و abonnez في القناة، اشتركوا في القناة البنات هكذا باش يوصلكم كل جديد وباش تشجعوني باش دايما نجيب لكم جديد.